Alright، هنايا كنت كنحاول ندوي في هذا الكليب هذا، mais الصوت كان لا علاقه، tout simplement كان طاح ليا الميكرو. وهنا فاش كنشرح نيت انه الميكرو طاح ليا وشريت ميكرو جديد اللي هو DJI Mic Mini 2، اللي كان عندي كسميتو DJI Mic 2، كنت شريته مع DJI ال Osmo Pocket 3. عرفتي انا عاد حسيت براسي انني وفي الماركة ديال DJI. Anyway، هنا كندير لي unboxing، كنت جالس واحد ال coffee shop زوينة كاينه في ال 11e. Voilà، درنا واحد ال unboxing خفيف، mais كنت زربان، كنت خصني نخرج نصور واحد ال artiste امريكاني، داكشي علاش كنت déjà في ديك ال area ديال ال 11e. Voilà، الميكرو normalement شنو وقع ليه؟ اللي كان عندي طاح ليا، كنت خدام في واحد العرس ومشى ليا، je sais pas، مع الروينه هز وحط، du coup طاح، حيت تيكونوا كاملين صغار، mais هذا اللي خديت صغر منه بزاف. و en même temps تقدر ديرو في التيشيرت وما يخربقش لك التيشيرت. Anyway، that's it، نخليكم معكم هذا الفيديو. لا. Dommage، parce que عندي واحد ديال، ماشي عندي، enfin j'ai déjà négocié، ما خديتوش. شنو؟ Marchand عيط ليه. هرمس شنو واحد؟ Deux واقع، deux، non، 11. Négocié في اللعيبة شي 3 semaines دابا تقريبا. En fait قبل ال concert ديال Westside. غير ما ساليتش ناخذ مع الصاد، oui صدق نعرفو، فهمتيني، زعما كنتعامل انا وياه، donc قلت ليه غنمشي لكوبنهاغ، خليتي نجيو ناخذو عندنا. فين درتو هذا؟ هاد اللعيبة هادو خديت واحد ال tool جداد، شناهي؟ نوريكم دابا نيت، تسنى، wait، wait a minute، who are you؟ خديت واحد اللعيبة ديال القهوة ديال AliExpress، ها هذا tool ديال الاسبريسو، هذاك اللعيبة ديال الطن، راكم عارفين. المهم صحاب القهوة راه يفهموني. كان عندي هذا حتى هو مزيان صراحه، is a good one، ها هو، ودابا بدلتو بهذا. المهم شو هذا كيدير وهذا كيدير، ها هو تقريبا بحال بحال، غير هذا مبدل فيه هاد اللعيبات، وهذا فيه واحد l'effet تيدير ملي كتورك عليه بالجهد. I don't know، دابا خصني نكون كن هادشي، هاي ها اللعيبة دي تيدير بحال هذيك القضية ديال، فهمتي، بحال تيمص لك واحد الضغط ملي كتبقى دير، ملي كتبقى زعما تورك. زيد عليها ميكرو جديد، الله يخليك، ميكرو جديد حيت مشى ليا الاخر. I think هذاك الفيديوهات اللي درت، حيت درت واحد الفيديو كان unboxé فيه، نقدر نديرو في ال vlog اللي قبل ولا نقدر ندخلو في هذا من بعد، whatever. وهذه المهم عجبني الديكور، magnétique، لعيبات. هذه WDT tool، كتقد عليها بحال هكا القهوة وكتجمعها بحال هكا، كدير لها طن، صافي كتبقى هنايا، وهذا مكان. Donc ال vlog ديالنا الصباح، واخا ماشي الصباح دابا تقريبا 3، ولكن for me انا الصباح فقت معطل باش نتفرج الماتش شي ديال الشاشيه الليل. Anyway، نجمع الكويزينه ديالي ان شاء الله، دابا ناخذ واحد المعينات كاينين هنايا، و après غنصوب واحد القهوه، قهوه، يا سلام. شحال من صوبت الاسبريسو بالرجوله، because بدات كتهلك ليا المعدة وواحد شوية، خصك ضروري تفراني. Donc من الاحسن انك تفراني ودير ما، وهي فاش بدلتها بالفلتر، ها القهوة الفلتر هادي، نديرو لها zoom، دير لها zoom اخويا، ها هادي، زيد مازال zoom هادي. ال Fashion Week بديت بفيديو انني مشيت صورت ال show، هذا كان اول show في ال Fashion Week I had opportunity انني نمشي نخدم فيه، mais من بعد صراحة كان الصهد في. باري، وكان صهد خيالي في باري، وصلنا 39 في الحرارة كنقول لك، وفي الليل كتكون 32، يعني واحد الصهد كان خيالي. ما تبقاش يجي بنادم يقول لي حق هذيك اللعبة ديال لا الدجاج الرومي نتوما، لا المغرب 40 بالضحك. خويا راني عشت في المغرب شحال 31 عام، donc ما يمكنش غتكذب عليا وانا نقول لك لا راه واقيلا مشيت انا تما شحال هادي. ماشي قضية لا راه مشيت زعما راه مشيت لفرنسا، حيت شحال من واحد تيقول لك لا راه مشى لفرنسا مابقاش عاقل على المغرب. لا خويا، 31 عام في المغرب الحمد لله والشكر لله، وعارف صهد المغرب، وعشت في برشيد 4 سنين، برشيد اللي تا هو ما حدا لا بحر لا والو، كان تيطلع حتى 44 45، وخدمت في المطار في ال piste، وال piste كانت كتكون طالعه ل 50 ولا ما عرفت شحال بالصهد. donc I know الصهد و I know الصهد، الصهد ديال فرنسا ولا ديال l'Europe en général خيالي بالرجول. donc باش نرجعوا لل plan ديال ال fashion week، ما قديتش نخرج، شحال من shows قلتو، كان عندي invitations شي بلانات ما مشيتش ليهم، بقيت غير في الدار. simply غنخرج امتى؟ خرجت نشوف واحد ال artist، one of my favorite artist امريكاني كان جا، والحمد لله we link up with him وكذا، وخديت لي some portraits واللعيبات ورجعت في حالاتي. that's all what I did. وهادشي واقيلا je pense درتو الجمعة، درتو الجمعة. donc من الجمعة مني قبل خرجت مرة واحدة je pense ثلاث صافي، والشي الاخر ما خرجتش. الاربعاء الخميس الجمعة خرجت في العشية ورجعت في حالاتي، والسبت كذلك، السبت هو خرجت في العشية ورجعت في حالاتي كنجري. والبارح الحد يلاه بدات كتكالما القضية، 25 في الحرارة دابا وغتهبط حتى ل 17. المهم هاد السيمانة كاملة هاي زعما ما كاينش شي خيال علمي، فهمتي، غتلعب ما بين 27 هاي 27 27. ولكن ها هي الصدمة، حيت قالوا لنا دابا غترجع الحرارة نهار 6 juillet وغتكون كفس من اللي داز. donc كما قلنا غنجمع الكويزينه ديالي، نصوب قهوة، غنقدر نصور شي لعيبات في القهوة of course، و after that الا خرجت ان شاء الله راه غنكملوا ال vlog، ما خرجتش راه غنكملوا ال vlog، because صافي مابقاش ندير البسالة ديال ما خارجش ما نكملش ال vlog، صافي ونحبس ونخليه ويبقى بارتيات مليوحين، that's it. donc لا ان شاء الله غنكمل ال vlog، وخصني نلوح الفلوغات الاخرين في راسي باقي ما لحقتهمش. دابا انا هاد ال vlog اللي كندير فيه باقي ما لحقتش الاخر، دابا انا كندوي مع بنادم بحال لا لحقش الاخر، انا باقي ما لحقتوش، yeah خصني نلوحو. anyway انا راه ما طاقمش ودني، هادو دايرهم هنايا غير زواق، alright. ماشي حيت انا عارف انا من غيدي يشوف بنادم هادشي، يا خويا الطانكا، خويا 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 انت واش خويا خويا ما تيجيش معاك بزاف. الناس اللي تيصبوا قهوة الله يخليكم، ملي تكون كتصاوب قهوة هذا اللي كتعمر فيه الماء حاول مرة مرة تشلو وتغسلو، والماء ديالو ما تحاولش يفوت نهار كاع، الا كنتي مرتاح نهار، sinon يومين كاع الا عيقتي. علاش؟ حيت تيعمر بال calcaire. انا لتحت normalement راه ما تيبانش، ولكن راه ها هو بلاتي راه عامر بال calcaire. donc هذا هو ال problème ديال هادو. بما اننا جبدنا هذا وقسناه بيدينا اللي كانوا بالزنقه، اللي كون كنحاولوا نديرو واحد المسيحه. علاش غتقول لي علاش كدير مسحه بحال هكا؟ حيت احسن حاجة ما تقيش الادوات ديال القهوة بال soap، يعني بكل ما هو مسحوق وكذا. علاش حتى هي عاوتاني؟ حيت ما مزياناش المذاق، ما مزياناش لصحتك حتى هي. donc حاول اي حاجة كتجيبها كتكون سميتو، كتكون زعما ديال اللي غتستعمل في الماكلة بزاف، especially في هادشي اللي تيكون acidic وكذا، حاول ما ديرش ال soap، surtout القهوة. بعدا هذا القهوة انا شي اللي عارف، ما ديرش شي حاجة فيها الصابون وال شي يقولوا لي هذاك مسحوق الغسيل. anyway you got me، you got me. كيف غنشربوا فيه اليوم؟ بغينا نشوفوا التعصيره حيت غنطحنوا قهوة جديدة نشربوا في الكويسين. donc نشربوا هادي، طلعوا شوية صافي. دابا قال هاد الكويس باش نشوفوا التعصيره. صراحة ما كان عزيز عليا نشرب فيه ولكن ماشي ديما. donc all set up، all good. نبداو القهوة ديالنا. المهم وليت كنجمع القهاوي للاسف، ما ديال شريتها في باري نيت ان 40. المهم it's a crazy coffee. torréfaction يعني التحميص كان عندها قريب ما بعيدش، je pense كاع 2 semaines max. دابا انا شريتها بشي 3 ايام. du coup yeah غنديرو الشمه الاولى. ويلو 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 ويلو، الله تبارك الله، that's a coffee bro. That's a coffee. هنا كنصفيو الماكينة وفي نفس الوقت تيتشلل هذا وتيسخن و it's good باش تبريباري قهوة مزيانه. Donc ها هو ال groupe en même temps بحال كتغسلو بالماء سخون صافي، كتنفس الماكينة من حيت ملي كتشعلها كتبقى تسخن صافي، و même temps اي حاجة لاصقه كتخرج لك الماء بحال هكا. هذا كيف ما العادة كنشعلو الميزان، ها هو خص تكون في zéro bien sûr. ترجوك هنا يا بسم الله. انا كندير normalement كندير 16، دابا مع قهوة جديدة ويلاه fraîchement torréfiée كنديرو 18. نديرو المحلول المائي طق رشيشات بسم الله طق طق طق. قلنا عليه je pense، قلتها في الفلوغات اللي درت، اللعيبة كدار علاش؟ باش ما يطحن ما تلصقش لك في سميتو في الماكينة. Good صافي كنقادو الاتاويش هنايا، نرجعو اي حاجة بلاصتها الله يخليك. OK لا حمقني الشاشير صافي، وكنطحنو. على الصداع قلنا باش ما طيحش لينا قهوة. Voilà ايوا شنو هذا؟ بسم الله نحيدو هادي، نجيبو هاد اللعيبة نديرو لها الطن. ودابا مع اللحظة المنتظره، يعني رونالدو تيدخل لفرقة الميدان، وهنا كنديرو هادي. انا شريتها على هاد اللعيبة je pense باقي فازق من المالي. Oui c'est vrai je pense، ما مأكدش mais je pense باقي فازق من قبيلة. شي دابا ça va. OK ماشي مشكل ميسرة. Donc نشدو هذا كيف ما العادة، صافي فهمت. OK I get it، ولكن غتعصر en fin de compte. Donc باش نشرحوا هذا ال phénomène اللي وقع دابا، شنو ال plan اللي وقع هنا؟ انا خصني ملي نطحن هنايا واحد اللعيبة كنقصها، فهمتي؟ هاي خصني ندير طن صافي، راه درت واحد النقشه. علاش؟ حيت ال beans ولا الحبوب القهوة اللي تيكونوا يلاه مطوغيفين يلاه محمصين تيكونوا هشاش بزاف، فهمتي؟ داكشي علاش تيعطيو مذاق زوين. و donc حتى في الطحنه ديالهم خاصك تاجوستي الطحان ديالك، الا ما قاديتيش الطحين ديالك كيطلع لك كيف ما طرا دابا، والقهوة كتاخذ وقت وتقدر تخرج لك على الماكينة. حنا غندوقو غتجي حامضه بزاف، mais ما عندي ما ندير. By the way والله حتى فايت شارب بحال هاد القهاوي تشبعت في المغرب، بحال هاد القهوة هادي حامضه بحال هكا، تيشدك وتعطيها لك تقول لك هاك خلص. I don't know why. انا I don't know why. Anyway انا ما نقدرش نشرب قهوة بحال هكا، ما شاريش قهوة. خديتها وقيلا بشي 26 ولا 27 اورو، donc شي 250 درهم تقريبا، او شحال فيها 250 غرام. هاي donc ما ناخذش انا قهوة بحال هكا كاملة. وفي الاخر نعاود ما نشربهاش مزيانه. Donc دابا صافي تصيدنا في ال shot الاولى، ماشي مشكل for the culture، for the culture اخوتي. ايوا donc ها هو ال pack كي تيخرج باش يبان هنا مزيان. شي دابا هادي باش عصيره ما توزع. شو هنايا تيبان لك داكشي بقى في شكل. المهم شفتو هذيك عندي واحد الطاسه باش تخدم سخونة بزاف. anyway هكا تيهبط بحال هكا، هادي كتشهيه تجيك بحال شي حلوة ديال الشوكولاط ولا شي دايرة. ايوا دابا سيدي هذا هو ال résultat اللي مزيان. ها هي كتبان من هنا، ها هي التصويره. نعم سيدي، انا تيبان لك الطبقات ديال القهوة باينين، ما محروقاش ما حامضاش بزاف غالبا. لا مزيان بخير صراحة. ديما التحريكه بحال هكا. كاينه صراحة ماشي شي مذاق كبير كيتبدل ماشي بزاف. ال batterie عندي ديال هذا ديال الميكرو باش يقول لي انه غيسالي، donc خصني نمشي نشارجيه. وبهذا سالينا je pense. خصني نقطع دابا حيت خصني نمشي نمونطي من الاخر، غنمشي نمونطي باش نحيد عليا واحد الروينه نيت في ال unboxings ديال الصباح اللي درت. للاسف ما كنصورش ال unboxings، mais je pense واحد راه مصورو. خصني نحيد هاد الروينه هادي. هادي واحد اللعيبة ديال الفلاش، هذا بحال réflecteur ديال واحد الفلاش عندي صراحة مزيان. شحال هادو انا باغي ناخذو، دابا خديتو الحمد لله. ايوا هذا ما كان. donc خليكم هنا باش نشرب قهوة ديالي، نقاد اللعيبات اللي خصني نقاد، وهذا ما كان.